أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا ويهدي إلى الرشد فآمنا به. فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأن
لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا ومن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق